الفات زين وفين ما بداها. ايش؟ بالشبر شبر. ما بداها. وصحيح الزلم مثل الخيل ثلاث اشكال ممشاها. نعم عليك. بعضهم لالف الخطار يامر بالكثير وبيه يتباهى، وبعضهم من يصير الكون يرخص بالعزيزه ويقطع شاها. حسانك. بعض الزلم بالكلفات ودك كون تنخاها، تشيم لولف الخطار وبيوم اتفق تصرب يمناها. الله الله. صدق صدق من قال لك حيلات اش ما طورت بالميدان اهلها تعرف ممشاها. ممشاها. والما يعرف ركوب الخيل العلي شلون يرقاها. ما يعرف. وبعضهم بالك تخاوي يريد ام العلا ولا عرف معناها. الله الله. بعضهم بالك تخاوي سالم كنت راسي يريد ام العلا ولا عرف معناها.